بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لي وارحمني رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أستغفر الله العظيم وأتوب إليه أستغفر الله ربي وارحمني أستغفر الله وأسأله التوبة أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه أستغفر الله ربي وأتوب إليه لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحد حمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا اللهم اغفر لي ذنبي رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين سبحانك وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم اغفر لي ذنبي وخطئي وأمدي اللهم إني أستهديك لأرشد أمري وأعوذ بك من شر نفسي أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم اغفر لي وارحمني
وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لي ما أخطأت وما تعمدت وما أسررت وما أعلنت وما جهلت وما تعمدت. اللهم اغفر لي واخسأ شيطاني وفك رحاني وثقل ميزاني واجعلني في الندي الأعلى. اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني. اللهم اغفر لي هزلي وجدي وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي. اللهم اجعلني ذكارا لك شكارا لك مطواعا لك مخبتا إليك أواها منيبا. رب تقبل توبتي ووسل حوبتي وعجب دعوتي وثبت حجتي واهد قلبي وسدد لساني واسلل سخيمة صدري. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي. إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد وأسألك معجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك وأسألك قلبا سليما ولسانا صادقا وأسألك من خير ما تعلم وأعوذ بك من شر ما تعلم وأستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم اغفر لي وارحمني
رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أستغفر الله العظيم وأتوب إليه أستغفر الله ربي وارحمني أستغفر الله وأسأله التوبة أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه أستغفر الله ربي وأتوب إليه لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحد حمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا اللهم اغفر لي ذنبي رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين سبحانك وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم اغفر لي ذنبي وخطئي وأمدي اللهم إني أستهديك لأرشد أمري وأعوذ بك من شر نفسي أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم
اللهم اغفر لي ما أخطأت وما تعمدت وما أسررت وما أعلنت وما جهلت وما تعمدت. اللهم اغفر لي واخسأ شيطاني وفك رحاني وثقل ميزاني واجعلني في الندي الأعلى. اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني. اللهم اغفر لي هزلي وجدي وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي. اللهم اجعلني ذكارا لك شكارا لك مطواعا لك مخبتا إليك أواها منيبا. رب تقبل توبتي ووسل حوبتي وعجب دعوتي وثبت حجتي واهد قلبي وسدد لساني واسلل سخيمة صدري. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي. إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد وأسألك معجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك وأسألك قلبا سليما ولسانا صادقا وأسألك من خير ما تعلم وأعوذ بك من شر ما تعلم وأستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم اغفر لي وارحمني. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أستغفر الله العظيم
وأتوب إليه. أستغفر الله ربي وارحمني. أستغفر الله وأسأله التوبة. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أحد حمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. اللهم اغفر لي ذنبي رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين. سبحانك وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم اغفر لي ذنبي وخطئي وأمدي. اللهم إني أستهديك لأرشد أمري وأعوذ بك من شر نفسي. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لي ما أخطأت وما تعمدت وما أسررت وما
وما أعلنت وما جهلت وما تعمدت. اللهم اغفر لي واخسأ شيطاني وفك رحاني وثقل ميزاني واجعلني في الندي الأعلى. اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني. اللهم اغفر لي هزلي وجدي وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي. اللهم اجعل لي ذكارا لك شكارا لك مطواعا لك مخبتا إليك أواها منيبا. رب تقبل توبتي وغسل حوبتي وعجب دعوتي وثبت حجتي واهد قلبي وسدد لساني واسلل سخيمة صدري. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي. إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد وأسألك معجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك وأسألك قلبا سليما ولسانا صادقا وأسألك من خير ما تعلم وأعوذ بك من شر ما تعلم وأستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.